الله. الطيب ابو علي، صباح الخير. متوكلين اليوم على الله ومحمد وعلي، صيد الطير والسمك والله كريم. هذا شط العرب وهذا ميناء المعقل حاليا، مقابل ميناء المعقل. مرة الرحلة تختلف، مو البرقة، باتجاه هور ام الرصاص يسمونه، الحدود العراقية الإيرانية. طريق طويل يعني مشي بالبلم والشختورة بالزورق، ما يقارب ساعتين ونص مستمر إلى 3 ساعات نوصل للمكان نفسه الحدود. والله كريم ويصرف شني الله يرزقنا. هذا الجسر الإيطالي هسه عبرناه، هذا هو الجسر الإيطالي، وهذا كورنيش البصرة. هذا البطل يمك شنو؟ يلا طيب يا هلا. شو اليوم الرزق؟ ابو مهدي، هذا البلطي. اي وهذا الذهب. الله، الفضة الفضة الفضة. رهيبة. شوف شلونها؟ يما بوسه بالهالحلق هذا. لك بوسه شيء ثاني. دور وجهك. شوف النعمة هاي. يا رب زيد. ما شاء الله، هذه البياحه الحلوة. شوية ناعمة ثانية أخشن شوية. إن شاء الله خير. إن شاء الله رحلة سمك وطيور، وهذا محمود وهي الخير. وين فكرت بيها بلد؟ هاي جاي من البلد وهالخيط العلاوي يصيد حورية البحر. شو يصيد بيه؟ رحمة والديك. رفوشي. احنا عصينيين. دام صدق الذهب، دام صيدك. هذا بغيري ما صورناه. هذا هو. لا ما يطيح، بس انا جاي مخليه وش دم اريده. هذا هو. والله العظيم شيء انه بغيري حايل حايل. هذا اصعد فوق تلفل شي كوا دم. يا زين لو ندفع عليه قدام. والله بعد قدام خلينا نضيعها شوية. وهاي هنا واحد ماشيين بيه، وهاي اثنين، وهذا الثاني الرزق والله كريم. يا الله يا الله. طيب هذا غدانا اليوم خير من الله وانت سالم. جديدك والله يرزقك. الله يبيض وجهك ويستر عليك. يما غير هذا بومي بعد لحد الان ما جاني. هاي الحلوة وهاي هذا الحذافات. حذافات قرة عيوننا. شوفين هذني غدا مال اليوم. حمامة منا مسيهلس بيها وينظف ويرتب. ابغاك هو العرس. تفضل استاذ علاء. اي وهذا الجدر هذا نطبخ بيه تمن، نسوي كبسة مال حذاف وتمن. وبعد ما نحكي لك عن الثقيل اللي مشيب ابو راس الحايل هذني هاي النعمة. الحمد لله والشكر والله كريم. جو همي نبغى لي نعمة خير. هسه شني؟ شوف شوف ابو علي، شوف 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 الهلس، شوف. وهذا شلونه هذا؟ باع جدك. هذا شلون يتم العنبر؟ وينه هو؟ وينه؟ شفته؟ هاي ايش حالاته؟ والله لا يتقرب. آلاف آلاف. ها يا الله على كبسة حذافنا. الله يصير احلى كبسة حذاف. هذا التمن عندنا مغسول وجاهز. هاي كبسة مال التمن العنبر والطير الحر. خليه هنا على هاي، على هاي وبعد هذه طلع. ايوه بقول لك عمي يلا، منا نفركها. بقول لك عمي يلا موتنا ابو علي جوعان. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. جبن منا والله وحدي هسه مو ذبن بعد حطينا غدا. ودي ليش هذا؟ والله انه ليش نبزحن عاديا بالخمسة ابيها بونكي. لا ليش تحول للعربه هذا؟ من المشخاب للعربه؟ لا ابو علي عربه ومبنشر. شوف هذا خير وانا ادري بخير. ما اقدر شيء. انت لا تبيحن علي. انت مو قلت هذا مال المشخاب؟ شنو مشخاب؟